ديما كتعصب وطلع لك الدم. هذاك غير السحر ولا العين؟ وانا جبت لك الحل. ايه العصب والخوف وما حملش راسك، هادشي كامل غيكون سببه السحر او العين والحسد. من اليوم غترتاح. جبت لكم وصفه ديال جدودنا بالماء ديال الشتا، وسبحان الله جدودنا كانوا تيغسلوا بهم حتى حوايجهم وكانوا كيخرجوا نقيين بلا تيد بلا بزاف ديال الماركات. كدير شي بانيو نقي في السطح باش يتجمع فيه الماء ديال الشتا، ومن بعد صفيه وديرو في شي بيدوزه ديال 5 يترو ولا اللي بغيتي، ومن بعد قرا عليه سورة الفاتحة مرة واحدة وسورة الضحى 3 ديال المرات، ومن بعد قول بسم الله ارقي نفسي من كل شيء يؤذيني من شر كل نفس او عين حاسد الله يشفيني، اللهم اهديني وارزقني وعافيني وارحمني، اللهم اذهب البأس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. هاد الدعاء غادي تعاودوه 3 ديال المرات، ومن بعد كتخووا شوية في يديكم وكدوزوا على الدات ديالكم كاملة، يديكم رجليكم وجهكم، وهاد الشيء كديروه يوميا قبل ما تنعس بالليل وفي الصباح بكري، وان شاء الله ربي غادي يجيب الشفاء.